Itinéraire. تضغ بحذا السبغ. Yo les cool timers, on est de retour. Donc اليوم تحب تسخن شويه؟ باهي، OK، اليوم قررنا باش نعملوا épisode suite à vos demandes bien sûr على ال French tacos. احنا تو في العوينه، حلينا. Donc باش نحاولوا اليوم نكومباريو deux enseignes نتاع tacos. Voilà, donc باش نجربوا Mike and Ben's. لقينا Mike and Ben's، Mike and Ben's هكا. ماش. Mike and Ben's حسيت نثبتوا فيهم بعد نقول لكم. اما تو باش نمشيو l'adresse اخرى اسمها Señor Tacos ou bien Señor Tacos. Señor خاطر Tacos. C'est en espagnol. Exactement, أي. C'est Señor Tacos، Señor Tacos. Voilà. Voilà، وباش نمشيو نذوقوا التاكوس نتاعهم. Donc voilà. شكيب. اه شكيب. Générique. Générique. En fait لازم تعرفوا اللي في les vidéos نتاع comparaison هذوما ديما c'est compliqué باش نصوروا لداخل، خاطر forcément dès que تقول له باش نعملوا comparaison ما تعجبوش برشا الحكايه. Donc c'est bon، خلطنا ال Señor Tacos. A few minutes later. مشينا لل Señor Tacos en fait. كالعاده bien sûr صار contretemps. En fait نسخيبوه ال Señor Tacos، نسخيبوه عنده French tacos. French tacos. لا، le vrai tacos اللي هو ال mexicano voilà. هذاك. Voilà. Donc برجوليه قلنا ما عندهمش علاقه ببعضهم، donc باش نحاولوا نشوفوا French tacos واحد اخر في العوينه à part Mike and Ben's، mais apparemment ما فماش، bizarre. استنى استنى، تعرف شنو نعمل؟ خليك هيك. اه c'est bon، c'est bon، c'est bon. ليه نمشيو ال mac and cheese ولا شكون؟ Yo، ça va؟ Graphiquement تبدلت. Yeah، donc داوسر نصوركم معناها برشا ما تعرفوش. Donc voilà، هو جا باش يعاوننا اليوم باش نلقاو adresse اليوم نتاع French tacos. Donc voilà، وين نجمو نمشيو à part Mac and Cheese؟ Mac and Cheese. تيما Mike and Ben's، voilà. والله فما هنا، قلت لك Legends. ما لا. فماش في العوينه French. Impossible في ما نصدقهاش الحكايه هذيا. حتى مش مصدق. معناها انت جيت باش تقول ما فماش معناها. بالله معناها نستناو فيك ساعه ساعه نستناو فيه. ربحكم في الوقت باش من توا تمشيو تدبروا في French tacos à part العوينه. Bon اسمع، هو قالنا Legends، اما برجولينا Legends نعرفوا كيما Plan B، معناها spécialité sandwich اكثر منه تاكوز. تعبوا فيه. شاك déjà فورم تاع tacos déjà راسك ولا اسال امان صحابك. شوف برسمك بالله، دقيقة برسمكم بالله، شوف الانسان هذا قداش مشهور، لابس passeport في باريولو، بجا ربي passeport rouge قاعد يدور، معناها هذا عادي تخرج به برا. En étant diplomatique نسافر برشا، ساعات ننسى ال passeport نتاعي. باهي، donc باهي، French tacos امان. والله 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 لا فما، والله في العوينه ما فما يا عبيد. كان فما تعرف French tacos في العوينه انا بيجي نستحق راني، اما في بالي Mike and Ben's هكا هو. Bon نحن ما حبيناش نكومباريوها بشناب، mais on n'a pas le choix. Donc نمشيو ل Mike and Ben، Mike and Ben، Mike ولا ماك ولا je sais pas. الوحيد اللي بيع تاكوس في العوينه. Hey yo, I persevered and learned a lot. Trials and tribulations, daily loading clips and taking طيارة على الاخر في Mike and Ben's، وقت اللي تريزيرفي يعطيك الفازه هذيا futuriste على الاخر، كي يحضر التاكوس نتاعك تنوقز. Donc باش نشوف اول مره تصير الفازه هذيا الحقيقه، معناها نجم نروح للدار، عرفت؟ تنجم براسمي معناها تنجم تريزيرفي تروح للدار. اي ال passeport مازال معنا، راه مازال معنا. In tabernacles, I battle rappers and shatter shackles. Have to pack or packing the crack. Donc voilà، حضر التاكوس نتاعنا وبال vibration زاد راهو. Issues, what's the verdict? Devin got murdered. Swear to God, I miss you slinging tracks. Pay them back, kick it back. I wish I could bring them Donc back. C'est bon. Wish I could get خلينا it. التاكوس من عند Mike and Ben's. Donc باش نذوقوهم توا كالعاده، باش نرجعوا لل school نذوقوا في الكرهبه واحد. باهي، نبداو بفريت ولا؟ Bien sûr، ديما test على الفريت معنا دوسر حتى. اه حقا إيه، معنا ديبلوكينا personnage، معناها genre تاخذ deux tacos débloquer دوسر. Voilà، دوسر مسكين تاع passeport. Juste قال لك في الدار كلمتهم قلت نحب ناكلوا تو. يا جماعه، vu que هي comparaison، حاولنا ناخذوا combinaison اللي هي نجموا نلقاوها عند الشناب، apparemment ماشي الشناب. Ouais. Voilà، donc خذينا حاجه simple على الاخر اللي هي poulet pané و sauce samouraï. Standard على الاخر. Donc standard على الاخر باش نجموا نلقاو نفس ال combinaison عند الاخر. Bien sûr، كيما سنسناكم باش نبداو بال frites. Donc frites صفراء كيما الفريت الكل. Voilà، donc واحد، voilà. J'ai l'impression, bon نتصورها frites surgelées حاجه. نتصور، bon، standard ال frites. Donc تعديو الرسمي توا، هذا normal مش كسير راهو، هذا normal. Donc بصراحه مش كبيره. اما ما تحقروش، نجم نكون مصدق من داخل. Ouais. 3 2 1. كبديتها فرماج. فما ال première partie يجيك الفرماج. صحيح، bravo. fromage يقول لك هاني هنا، اسمعني، لغته صحيحه على الاخر، اللغه نتاعو صحيحه برجوليه. واو. بصراحة تحس les goûts الكل. تحس. poulet بنين، sauce fromagère اللي هي ال sauce gruyère. اي صحيح. معناها في le vrai tacos، French tacos، c'est sauce gruyère. نجم يكون مش كان gruyère، نجم يكون plusieurs fromages، mais نحس quand même في ال gruyère. فما goût fromage prononcé معناها. لا، وبرجوليه معناها برشا صوص، برشا صوص، مشكل يفدلك معناها بصراحه. غارق، اي غارق الصوص. الفريت ما فماش برشا فريت باش يغطي على les goûts الاخرين، donc برجوليه. برجوليه. وجاعه. وجاعه. مش برجوليه. وجاعه. بالنسبة لواحد ما يحبش يكسر راسه، معناها فما les signatures اللي هما déjà بنين، prédisposés، يعرفوا شنو هي العباد يحبوا plus ou moins، donc voilà، sinon تنجم تكومبوزي كيما هما عملوا. اصلا تعرفوا حكاية التاكوس ولا يا جماعة؟ ال French tacos شنو حكايته؟ Partie histoire تو، l'historique نتاع Bon، كيما برشا حاجات، عرفتك اللي كل واحد يقول لك انا طلعته، عرفت؟ فما version تقول لك طلع في ليون، فما version يقول لك لا، resto في ستراسبورغ ولا شنو اسمه، وفما واحد في باريس قال لك سيدي non، قال لك انا امهم، معناها امهم كانت تعمل لهم ال pâte هذيك، algérien هو السيد هذايا، باش نحط لكم تصويرته السيد هذايا، امهم donc كانت تعمل لهم ال pâte هذيك اللي هي ال pâte هذيا نتاع التاكوس وتحط لهم فيها شكشوكه، هي à la base هكاك، معناها ال pâte هذيا مبايكا شكشوكه وكل. إيه، قال لك مبايكا هو خوه عملوا commerce وحبوا يبيعوا نفس الحكاية وكل شيء. قال لك دخل client، اول client كي قال له شنو هي ذي؟ ما نفهموش. قال له تاكوس، عرفت؟ قال لي تحس جيت في مخه تاكوس مكسيكي، قال له مشيت هكاك. Donc فما version ذي، فما لا. و ce qui est intéressant، السيد اللي عمل sauce fromagère على روحه. C'est vous le fameux Salah؟ Oui. Le créateur du tacos؟ Non, de la sauce gruyère. De la sauce gruyère. معناها هذاك على روحه، واللي عمل التاكوس بالشكشوكه على روحه. كثر من غاديك D'accord, ال confusion بين شكون عمل تاكوس معناها. Oui. Donc متفاهمين اللي French tacos اصله algérien. Apparemment اصله algérien. Algérien، اي اصله algérien. اسمع، العرب العرب العرب. نحن حاجة اسمع. ديما نطلعوا حاجه، من بعد نبخلوا باش نكملوا فيها. Voilà، exactement. Verdict donc، اش قولك؟ برجولية bon، محترم بصراحه. انا بالنسبة لي انا c'est une bonne adresse. مازلنا ما عندناش ال comparaison الاخرى باش نعرفوا هذا. صحيح، اي bien sûr. ديما ال comparaison. Sachant que راهو نحن اول مرة نذوقوا مايك اند بنز واول مرة باش نذوقوا شناب زاد. ما عرفتش انت اول مرة ذقت شناب ولا؟ انا اول مرة بعد 20 مرة ذقته. Donc انا اول مرة زوز، donc بالحق donc on passe نمشيو شناب توا. Yes. نمشيو شناب نعملوا comparaison، c'est parti. Like depression might C'est bon دوسر، تنجم تروح. نجم. ميرسي دوس. دوسر، ميرسي اللي جيت. ميرسي Merci اللي موجود هكا هو، عرفت. Merci. Merci. Merci d'exister. Merci pour ta présence. Merci زاد pour ton départ. ولا سمتوش. It's like an Adam's apple. I never claim to be perfect. I got a lot of issues. What's the verdict? Devin got murdered. Swear to God. توا ضربناها من العوينة للنصر، circulation، سخانه. Circulation. و circulation، صحيح، وسخانه مرة اخرى، كلهم في الدوب. Donc نذكروكم يا جماعه، راهو الفيديو ذا ماهيش en collaboration مع حتى marque، معناها راهو معناتها c'est l'avis نتاعنا و voilà، l'avis نتاعنا après tout مش l'avis نتاع الناس الكل، donc voilà ها. نمشيو ناكلو. C'est bon، mission accomplie، خذينا تاكوس من عند شناب. ساعة اول حاجة لاحظتها تك تك حضر في Oui. Rapide على الاخر، mais كي تشوف les ingrédients كل حاضرين en fait، par exemple ال poulet déjà مقلي وقدامك محطوط، معناها الفريت كيف كيف، كل شيء معناها ريتو حطوا، عرفتك اللي déjà حاضر. Bon، après الاخر ما نعرفوش خاطر حضروا الداخل، ما تعرفش est-ce que نفس ال méthode ولا. بديت نمسح في فمي من قبل ما ناكل. فما حاجة برجولية كي bon عرفتي proposer لك شنو تحب تحط فيه، معناها تقولش عليك تعمل في ساندويتش شاورما ولا معناتها تحب تحط هريسه، laitue، اي. Oignons caramélisés، درا شنو، معناتها كان تلوجوا في تاكوس اللي هو كيما تاكوس في فرنسا بالضبط، French tacos، ماهوش شناب. Je pense il s'adapte لل demande في تونس، خاطر في تونس تعمل له حاجة حاضره، لا، يقول لك نحب نحط لي فيها هكا وهكا. Je pense معناها s'est adapté شنو يحب التونسي. معناها du coup l'esprit نتاع التاكوس باش يضيع معناها. Exactement، mais راهو le vrai tacos، French tacos، لا فيه لا laitue، لا فيه لا طماطم، لا فيه لا بصل. لا عظم، لا حتى شيء. اما التونسي مو ديما يلوج على ال luxe. Voilà. فهمت، ويحب هذه ويحب هذه ويحب هذه، عينه كبيرة تونسي راهو. Pour l'instant عندي a priori صغير على شناب، خاطر ما تعرفش كيفاش كل شيء حاضر وفي ساعة قص وكا، وما تعرفش عليه السخون البارد، قص وحط، mais ما نعرفوش. On va voir، نتستيو ونقول لكم est-ce que. نبداو بالفريت ولا؟ اي، نبداو بالفريت اللي هو frites surgelées، je pense كيما الاخرين. نتصور. Voilà، donc frites كيف كيف كيما كيما Baguette Baguette وكيما اي fast food. كيما الفريت الاخر. ال frites bon، فماش فرق كبير بصراحه. خذيناهم كيف كيف، معناها فيه poulet pané، sauce fromagère و frites بالداخل. Voilà. و sauce samouraï. و sauce samouraï. 3 2 1. Par contre في برشا frites، frites. Par contre في برشا frites par rapport الاخر. الحقيقة انا ضروري standard normal معناها. Voilà. معناها فما. بصراحة sincère على الاخر. Ouais, normal. En fait ريت كي تاكل حاجة par exemple Mike and Ben's، عرفت كي تاكل تحس ال sauce fromagère عندها ال caractère نتاعها على الاخر، عرفت تحس الاسكالوب كيف كيف، تحس ال pâte كيف كيف، تحس كل حاجة distinguée وحدها. كيما في السوشي، فهمتي؟ صحيح. كل حاجة وحدها. هذايا تحس mono-goût، عرفت؟ Voilà. هو بيدو. كل مع بعضه. كل شيء مخلط مع Ouais. بعضه، ما فما حتى شيء qui se distingue من الاخر. ال sauce fromagère basique على الاخر، ما نقولش راه مش بنين، mais ماهوش واو بصراحه، حاجة standard. Standard, oui. Standard. Sauce samouraï تحسها اكثر هوني. في ال Mike and Ben's pratiquement ما فماش برشا، mais tellement ال sauce fromagère elle a du caractère و فرض روحها هي، فرض صحيح. روحها، voilà. Bon, هذا peut-être le point positif, rapide، فيسع فيسع حضر، vraiment très rapide. واكبر من الاخر. Après, ça n'empêche بنين بنين، mais موش واو. لا بنين هي، مش معناها خايب، لا لا، ما قلناش خايب. ما قلناش خايب. لا، لا، Mais لا. قاعدين نكومباريو فيه ب Mike and Ben's. فما nuance، راه موش خايب، mais par rapport Mike and Ben's يهرب به الاخر بصراحه، انا هذا رايي. Bon, بصراحة حاجة sincère. اللي فما فما. اللي Voilà. فما فما. صحيح، واضح معكم الاول، سلام، انا تاكوس. Par rapport لل prix شناب اغلب 500 من Mike and 500. Ben's. Mike and Ben's 7000 وهذا 7500. Bon, presque فرد prix، فرد كبر. الكبر هذا يظهر اخشن شوية. ال pâte اخشن هي. ممكن صحيح، ال pâte اخشن، oui. فاس sauce fromagère كيف كيف، برشا sauce fromagère كيما الاخر، في اكثر شوية frites، donc يغطي شوية على الحاجات الاخرين. صحيح، هو يمكن حط فيه بزايد frites puisque ما حطيناش لا سلايط لا طماطم لا حتى شيء، donc باش ما يظهرش فارغ، يمكن fill in the blanks، عرفتك اللي عمل لا انا بالحق كيما قلت لك، كيما بالحق معناها pour l'instant قول French tacos، معناها pour l'instant Mike and Ben's. Mike and Ben's. مش مايك. ولا مايك. ما نعرفش، اسمعني، désolé على الاسم، مايك ولا تونيك بو، صحيح. انا هنا امان يا شكيب، ما تخليش هكاك نبدا نحاوس وحدي هكاك، voilà، باش نهبلوك في المونتاج شكيب. شكيب بربي نحب شنو نحب؟ شكيب بالله نحب كعبه تاكوس هوني، جيف هوني بالضبط شكيب. ميرسي شكيب. هذا l'épisode على التاكوس، معناها كيما طلبتوا منا. بالنسبة لي انا عجبني Mike and Ben's بصراحة c'est une découverte في العوينه. برسمي طيارة على الاخر. Sinon كانك مزروب وتحب juste تاكل وترجع تخدم وكذا، عندك النصر هنا قريب. هو اسمع، تفصلوا هما بعض على بعضهم، donc فماش concurrence. اي صحيح، اي كل واحد يكور في بلاصة. Voilà. تعال لنا ناسا. طلعنا. ما نسيناكش، كل épisode فما dédicace. فما. ناسا. نشكروا شكيب على المونتاج وال lumière. Exactement, merci Shekib. Voilà. Les 2000 abonnés, merci. Hein. Ah ouais. Merci على الاخر. Oui, justement 2000 abonnés, ça nous fait vraiment super plaisir. Ça veut dire اللي ال chaîne قاعدة تقدم والخدمة ما مشاتش هكاك، c'est fructueux. يعطيكم الصحة، ميرسي. وتابعونا ومازالوا عندكم فازات باش تربحوهم راهو. L'épisode، اسمع، l'épisode الجاي وجاع على الاخر، من غير ما نقول لكم تعرفوا شنو، باش نمشيو لبلاصه ياسر طايره. Ouais، من غير ما نقول لكم تعرفوا شنو، انا بيدي ما نعرفش شنو هي l'épisode الجاي. Donc abonnez باش ما تفوتوش l'épisode الجاي. Ouais. اكتيفيو الكلوش هذيك هاي باش تحط هاي. شكيب. الكلوش هذي. شكيب. هذي اكتيفيوها. Voilà. فهمتني، وعملوا abonnement هوني، هوني abonnement ها. علاش في وجهي ال abonnement؟ مش في وجهك، ها هوني في يدي. اه OK. هوني، donc attention شكيب ها. مسكين شكيب. Voilà, donc voilà. Voilà. Stay cool. See you next time, les cool Look, timers. I've been waiting too long and it shouldn't take a week. Put on your favorite dress, I see you got dancing feet. Party on a Sunday, drugs just a sleeper. Living for the moment, put it all on your visa. Mona Lisa Bonet, Patron.